Aytma السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يلقاك كنا مليح. نوع محتاجين gâteau السنيكواتاي تاع صباح تاع الطاسه كيفاش ندير بارطاجي لا غوسيت غاكير تاع صباح الطاس gâteau فوزو السنيكواتاي سوسنتي دا موميتري تاع تحدى موني خرعيت هذيك مش سقاتني كيسان زجت كاس نص السكر نورمالمون تاوير كاس وزين نقص السكر مي عاده نقدي ثمنت تاز داتا في تاس تجهر هذا 16 السكر نيت متجارين شي 15 غرام من السفن نيت شغل فاني هذا ندير شغلنا هذا 7 5 اي 250 غرام الزبده نيت جايين لا كريم باتيسري شويه نجمرح اي فارينه على حساب الخليط كما صح بسم الله حتى تخدي الطاقه ماني دي ماشينه غادي تخاوض راه غاش نطر وقت قلتي تبقشتي تحك انت مسوفوس حتى على ستسيت فهمت تي متجارين السكواد الزجت حتى تاع التشمرات شحال صاد قلت مشي سقانا صاد قلت فارينه مشي سقان الزبده الزجت السكواد متجارين حايت مسوفوس مليح حتى في فسي السكر عادي اذا صات ثاني عاد مشي سقان فارينه د لا كريم باتيسري نكومونسا بسم الله. ديت بقشتها 250 غرام من الزبده جاك سقيت زيني بيرا تورنت قد صابب ني خمره قطعش ديني بيرا تعطى تسمى بريسي تاع تقدم تجنت 30 سكوند دي ميكرووند. هذا سكر السكر كاس سكنين كيسان الزجت 2 كيسان الزجت سكنين نشربين الفاني اسك شد المرح تستبسر صافي روح تكخدي ماشينه حتى تعقب التشمرات حتى تتكسر صافي الخليط نيقات يخاوض يحكد الشمرار هذا سكتي متجارين متجارين بقات شحال وحده اللي خلطتي متجارين السكر اذا صاصصيه صافي رقت تعقب التشمرات اخرى اكيد كخدم كمان باش فارينه وسط شحال غتشتي يمكن نشتي 900 غرام يمكن 800 غرام سو دي باغ فارينه يمكن نشتي كيلو سو دي باغ فارينه خلا مش سكان متجارين فوالا روخا مي ناقخ باش يعذر هاك خنين جايين لا كريم باتيسري ما روغاش نمشي لا كريم باتيسري قلت اسمها زينه معليش هكاك ناين عمانت من تقاسي جبن دا سبحان هذا شيختك السفان نشتل صافي هادشي فارينه خدات شوي صافي قيرت الفارينه واخا أتكلم غاسا موطا على السيف فارينة يا قاعة خصو تقن شي تسحطات وتشي الزر حتى عاد زز تخدمت البولاري باش تخسنت نسيب الفارينة من بعد اش نديني شحال الفارينة يشتي باش نديك سوا دادي بعض فورماسيون سوا داي روحات سمول خدي سقع فارينه ما داش ديري شحال فارينه حيت الطاس الزون تاكخدي ديوضا مزيان صافي باش نشتي ديك ديوضا مزيان تسبد هذا السيت فارينه زعما شحال اللي غتشتي هكاش نتا سويت ما جمعت مرات شتي 900 غرام من الفارينه 900 غرام 900 غرام من الفارينه اذا شتي تاس دم مرات ورنتي تاس طاباب ايوا تجيبو تقصح وتجيبو الزر صافي الزواق كوريج نمشي سي يعجب باسيك شت كرامو اتكرامو امس باغيتين توريتنت توران اتكخر شي غني دابا شو داير السق اتكخر كفاران هذا ستساس خاتو افاران اتكخر 160 دوغري 160 150 احسن باش الكاطو تحرق تعجبها الكاطو تننا شويه خاصو تحرق شاه صافي قاس كرامو ايات كراتو غاز نعقب من بعد
صافي مابقاش نتسويت مثوات ولا نتلوني هكا قال لون ذهبي شنا يتفرورو يتصبح طاس مش سقاد الزواق على حساب الذوق بنادم ما راه تجي نتا مو تصبح طاس شنا نشقيت شويه نتمنت ولا نتمنت الماكازا تمنت نورمال مش ماكا تمنت راكم درت شويه نتقاوي التحرير يمكن حايخت الطاس غاري تقامني تقنص سيدي الشيبس غاتو ديس شوكولا غاتو فروري تاعهم الديسير تعجبني هذه الديكورير صافي غتفريش تمامو اسكر تم ما راه مو باش تمنتني غير دير الديكوراسيون صايك توانت استيجا خمو تسكر دي غاتويا شوكولا سكر مليح عقد توانت صح عندي شطناني تزوج لي بكري فيديوهات دي مزيانه اللي خاطس دوموندي تاع الزوج الفيديو ذا حلوش هادشي خاص ندير الفيديو ذا مزيان حيت خصها تسبليكي لا غوسيت تو هاكا تقامي تدير دي تقاويت ني خدت دي كوكو من ديما خصت عاري شويه دير تاقولا تسعدو في دي كوكو انا قتمنت كاع صوم هيد كاع باش نسكر استعمال دابا باش سكرتمنت واش بقى في تجهر تمازيت حقات توارد صافي عاد كونتينيو خاتزوقخ عاد غاز نعقب من بعد صافي غاطوني كمراخ تاق النهايه الناس ديكوري خت على حساب ديكور بن غاري عقاش نتا سيتما صافي غاطونا قد تكمر ثم ديكوراسيون غاز ديكوراسيون على حساب بن غاري توارد تقامني تدير وسط غاز سكواوات نطاف نص غاز غاتو الشوكولا ثارست من زيا بني ناني تغيرتي خلارين ميديشتن غيرتي خلارين غاز شويه تسقان كونفيتور دو فريز كونفيتور الفريزي غاز كوكو توانت نجاري بيستاشيا رز غيرت شويه بيستاش ناني نتقاود توارد تحفظ خاص طريقه طاري ديال القدوحين ثارز تخمر اختي تقطي القدوحين الجاج تزيا خاص مليح باش ودايتك تيبس نتصمد توانت مرات توانت كاش نشوت نتيبس كوماصه تصميدي الساعه دير مقرات حما شويه دروس عقد تبني ان شاء الله غير تعجبها انت تمني فيديو يا خاش ندير ديال سيفسوس اش ندير ديال مزيان حيت اوبليجي خصيا داش انت كاش انت تسيور كاش انت تسبليكي شويه اش انت خاط ورطني ان شاء الله سويت ما وات تونشا بارطاجي فيديو غوسيت تيريفيا قاخ الاصدقاء نشنت يا بونيت لاشين غوسيت تيريفيا عمد ندخل الجرس نيس ودايت لقيتني تازك وقتني نابوني باش تابونيت باش من مساس خديت شنو دي تافيشي دي ليكرون من التليفون هي ثورتنا ان شاء الله تمني خير يعجبش نتكطويا بسلامه.